السلام عليكم ومرحبا بكم في الجزء الجديد من هذا الميني كورس اللي قمنا على لوريونتي اوبجي في بي اش بي. ففي الجزء السابق شفنا كيفاش درنا يعني الفانكشن. شفنا يعني كيفاش خدمنا بالكونستركتور، شفنا البابليك، شفنا الاخر، شفنا البابليك وشفنا البرايفيت. فمثلا الى عاودنا رجعنا للبرايفيت، فإذا بغيت أنا مثلا يكون عندي لاكسي لهاد الفاريابل هادي، فممكن أنني نخدم بالكيترز والسيترز. فمثلا نخدم بالكيتر اللي كيكون بابليك، كنقول بابليك كيت نسميوه هالو. فهاد الفانكشن هادي فهاد الفانكشن هادي غادي تاخد ماشي غادي تاخد، وإنما غادي ترتورني. فهنايا خصني نزيد function get hello. فهاد الفانكشن هادي شنو غدير؟ فقط غادي ترتورني لي يعني الفاريابل اللي هي hello، حيت كما قلنا يعني الفاريابل معرفتش علاش ما كيعطيش. فمعرفتش علاش معرفتش علاش تكيت كاع شت الانترفاس كبرت. anyway ماشي مشكل، مزيان بحال تبان لكم مزيانه، تبان النط زي الا ما كان كيبان لك والو. المهم راه فقلنا بانه يعني الجيت ولا فهادو كيتسماو الجيترز، ففقط غادي تريتورني لي القيمه اللي كاينه في كيسميتو في هالو. صافي بهاد الطريقه ممكن انني نريكوبيري القيمه اللي كاينه في هالو. فإلا بغيت مثلا ولا بلاصة ما ندير انا كاع، ولا يلاه خليها ايكو، فغادي نجي غنكزيكوتي الفونكسيون اللي هي جيت هالو. فكما قلنا فاش كنكون كنخدم بالبرايفيت في كيكون قلنا عندي لاكسي فقط داخل الكلاس هادي، فباش يعني يكون عندي لاكسي الفاريابل داخل يعني فقط داخل الكلاس، فإلا بغيت نافيشيها من على برا كنخدم بالجيترز، فممكن انني نخدم بالجيت ونريكوبيريها. فإلا جينا مثلا دابا ورجعنا اكزيكوتينا هنايا، فعطاني هالو فروم اوبجيكت. واخا هي يعني برايفيت، فبالفضل نتاع الجيت ممكن انني نريتورنيها، ممكن انني ايضا انني نبدل القيمه ديالها public function. نقول مثلا set hello. فالفانكشن ممكن تسميها اي حاجه بغيتي، حتى هادي ماشي ضروري تسميها set hello، لا ممكن تسميها اللي بغيتي. هنايا كنعطي القيمه ديال hello اللي غادي تاخدها مثلا hello. وهنايا مثلا غادي يعني اكزيكوتي الكود ديال يعني ديال الموديفيكاسيون. فشنو كنقول this hello ايكالا hello ديك القيمه اللي غنعطيوها. فواخا حنايا في الكونستركتور هنايا عطينا هاد القيمه هادي، فممكن اننا يعني نبدلو، نجيو مثلا هنا غنزيدو هادي هنايا، فقط نبدل هاد سيت هالو ونرد بلاصة كيت هالو ونرد سيت هالو ونقول هالو فروم سيتر. فدابا واخا هي هنايا غادي في الاول غيكون فيها فروم اوبجيكت، ومن بعد فاش ندير السيت اللي هي هادي غادي تعطي لها الفاريابل هالو وهاد القيمة هادي. فإلا جينا دابا ودرنا اكزيكوتي، فنشوفو فعطانا هالو وورد فروم سيتر. فهنا كتعرف بان ممكن انك يعني كما قلنا دير لاكسي الفاريابل سواء بالسيتر او لا بالكيتر. نشوف فين وصلنا حيت مكنبغيش نطول بزاف، بقى 4 دقائق فمازال الحال. دابا غادي ندوزو لواحد الحاجه اللي هي مهمه حتى هي في لوريونتي اوبجي، واللي هي ليريتاج، اللي هي الكلاس تيريتي من واحد الكلاس اخرى. فمثلا شنو هو الدور ديال ليريتاج؟ شنو كيدير؟ هو انه كيخليك انك بلا ما تبقى تعاود مثلا الكود ديالك. مثلا انت هاد الفونكسيون هادي سي هالو
غادي تخدم بها في واحد الكلاس اخرى تحتاجها، فممكن انك تيريتي من هاد لاكلاس هادي وتخدم بهاد الفونكسيون هادي بلا ما تحتاج انك تعاود عاوتاني تزيد فونكسيون اخرى واحده اخرى سميتها سي هالو في كلاس واحده اخرى. فهذا هو الدور ديال ليريتاج. واحد المساله اللي نسيت ما هضرتش عليها في الاول، فهو ان دائما السميه ديال لاكلاس كتكون باديه ماجيسكول. هذه هي الكونفونسيون، يعني اللي متفق عليه هو انه ديما سميه الكلاس كتكون باديه ماجيسكول. فغادي نزيدو واحد لو فيشي اخر، نزيدو شي كلاس واحده اخرى، لو فيشي جديد نسميوه مثلا hello french .php. مثلا دابا حنا بغينا نقولو هالو بالفرنسي نقولو بونجور، يعني حنا ديجا عندنا الفونكسيون اللي هي كما قلنا هي هالو. فدابا غنزيد الكلاس ديالي اللي غنسميها hello french. ودابا غادي نخدمو بليريتاج. فباش كنخدم بليريتاج كنخدم بالموكلي اللي هو extends، كنقول extends ولا كلاس اللي هي hello، وضروري ما خصني ندير الانكلود للفيشي حيت لا كلاس باش نخدم بها خصها تكون داخل هاد الفيشي هذا فيشي index. فانا دابا كنيريتي هنا من لا كلاس دابا ديالي اللي هي hello، هي هاد لا كلاس هادي. فإلا بغيت مثلا نيكزيكوتي هاد الفونكسيون هادي اللي كاينه هنايا داخل سي هالو، الا بغيت مثلا اكزيكوتيها ونقول سي هالو، فغادي نجي بعدا نحيد غير هاد هنايا، نحيد هاد هالو فروم ستارز باش تعرف بانها تيكزيكوتا من برا يعني من لا كلاس الاخرى. فغادي تكون هنايا، فما عرفتش هاد العجب بعدا منين نخرج، معرفتش ندير هذا باش كنصور كل مره كيطلع لي بلا مشكل. فغادي نكومونطيو بهاد الطريقه هادي. قلنا دابا حنايا كنيريتيو من هذيك الكلاس هالو وكنيريتيو معاه من هنا. فغادي نقولو مثلا هنايا هالو وورد، فهو لوبجي راه مكري هنايا. هنايا غنقولو فروم كلاس فرنش فمثلا الى جينا دابا لهنايا فهي فرنش بالسي اش، انا راني غلط، انا درت فرنش anyway. المهم ماشي مشكل. دابا حنا المهم ديالنا هو لوريونتي اوبجي، ما لونغلي ماشي هي الدرس ديالنا. قلنا دابا غادي دابا انا ديجا راني انستونسيت من هنا، فغادي نكري اوبجي جديد نسميه هالو جوج. خصني ضروري ما نكري لوبجي من هنا من لا كلاس، نقول نيو ايكالا نيو هالو يعني فرنش. فانا راني غلط حتى في الاخر، غلط في الكود اللي من قبل، فهذاك ما غاديش يتيكزيكوت الاول حيت هذاك عنده علاقه هذا اللي راه هنايا. فحتى هاد الفيس كود كيتقال كيعصبني. غادي ابتداء الجزء الجاي غادي نقلب السابليم، فغادي نحيد هذا. فانت القبيله وانا نكليكي ما بغاش يسيليكسيوني كاع هنايا، يركب فينا السكر. فحتى دابا كنسد ليا على حسب الصوت باش ما تسمعش الصداع، حيت كيكون الدراري الصغار كيلعبوا ولا هادي فالزمت الصد، فالبيسي كيسخن. انا براسي سخنت ماشي لهاد البيسي. فهنايا هذا الكود هذا ما غاديش تيكزيكوتا. حنا دابا هنايا راه حنا في لاكلاس الثانيه، فقلنا دابا حنا ديكلارينا يعني هالو فرنش، وحيت هذا يعني اكستنس كيريتي من لاكلاس اللي هي هادي. فإلا شفتي هنا بالحمر فضروري ما خصني نزيد البارامتر، حيت البارامتر ديال البارون ديال الكونستركتور اللي كاين هنا فخص ضروري ما كياخذ واحد البارامتر. فغنقول مثلا بونجور تو الموند. فانا قلت دابا بونجور تو الموند، فغادي نجي دابا انت شفتي وتحيد الحمر. علاش؟ حيت انا هنايا في الكونستركتور ديال لا كلاس اللي هي بارون ديال هادي ديال لا كلاس اللي هي هالو، فالكونستركتور ضروري ما كياخذ
واحد يعني ضروري ما كياخد البارامتر كيف شفنا هنايا، فخصني ضروري ما نحدد البارامتر. فإلا جيت عاوتاني هبط، فدابا غادي نيكزيكوتي كيما قلنا الفونكسيون اللي هي هلو، اللي هي سي هلو. فدابا كيف شفنا انا خدمت بداك الفونكسيون اللي كاينه في هلو بلا ما نحتاج انني يعني شنو هادشي اللي هنا، ما عرفت شنو هذا اللي لبسني هنا بالاحمر، هو عاد مشى. فانا خدمت بالفونكسيون سي هلو بلا ما نحتاج انني نعاود عاوتاني نديكلاريها هنايا، مادام انه يعني عندي في كلاس اخرى. فهذا هو الدور ديال ليريتاج، كيمكنك انك كتسمى دراي، كتسمى دونت ريبيت يور سيلف، يعني ما تحتاجش انك تعاود. فما عرفتش علاش ما عطانيش هلو سي هلو، فعطاني غير الفيد. شنو هو المشكل؟ فنعاود نرجع هنا، كاين سي هلو سي هلو، علاش ما عطاش هي هادي ايكو ديس هلو؟ فما عرفتش فين اين هو المشكل. فنعاود نرجع نشوف هنايا واش راني غلط في شي حاجه ولا كيفاش. فحتى الفي اس كود عرفتي راني صابر. فقلنا هالو دو ايكالا نيو هالو فرنش اللي يعطينا بونجور تو الموند، وقلنا سي هالو مالو علاش ما عطاناش. فغادي نعاود نشوف ولا غادي نتوقف حتى الجزء الجاي. فغادي نحيد هاد الفي اس كود، صبروا معنا نحيدو هاد الفي اس كود، وغادي نعاود نرجع في الجزء القديم